السلام عليكم الزينات الغاليات، كي راكم دايرين حباباتي بنياتي خياتي بنات عمي، راكم بخير غاية. اليوم قناة طياب بنا جبت لكم الوصفة تاع المعقوده اللي طلبتوها مني وطلبتها مني بنتي ام ادم، وراني لبيت لها الطلب تاعها، وان شاء الله تعجبها هذه الوصفة وتطبقها وتخرج لها ناجحة. اليوم نبداو بسم الله والصلاة على رسول الله. كما راكم تشوفوا حباباتي، راني جبت هنايا قدره طاوه كيكوطه اي حاجة حطي فيها البطاطا تاعك. كما راكي تشوفي راني درت هنايا كيلو تاع بطاطا قطعته مربعات كما راكم تشوفوا، مشي صغار ومشي كبار، ودرت معاه نص مغرف ملح كما راكم تشوفوا الزينة تاعي. ودرك نروح نحطها على النار. شوفوا راها طابت البطاطا، كي راها طابت ما خليتهاش تحرحرت في الماء بزاف، راها طايبه بصح شاده روحها. درك نروح نصفيها في الصفايه ولا في كسكاس، وخلوها تقطر مليح، بصح ما تخلوهاش تبرد، هي حامية كما راكم تشوفوا. راها شاده هذاك الحمان تاعها. روحي حكمي الحديدة حبيبتي، الهراسه هذيك تاع البطاطا، وهرسيها كما راكي تشوفي، هرسيها مليح. شوفوا كي راها تهرس معايا، شوفوا كي راها شاده روحها، وقطريها مليح من الماء اللي كي راها طايبه بصح هي شاده روحها. كي تهرسيها حكمي شوفي العجينة كي من هكا، اللي كي العجينة ماهيش جاية جارية، هذا العجينة تاع البطاطا. دروك راني موجدت لها حبيبتي شوية معدنوس، ديريه فيها المعدنوس يجي بنين في المعقوده. ودايره ديري لها شوية ثوم كما انا راني موجده زوج سنات، هذو صغار ماشي كبار، وما تكثريش الثوم باه البنه تاع الثوم ما تجيش قاطعه فيها. كاين هكا سكرفجيهم حبيبتي. ودروك راني غادي نزيد لها شوية فلفله حمراء حلوة، وعلى راس المغرف كما راكي تشوفي كركم، وزيدي لها يعني نص مغرف تاع قهوة كمون، وشوية فلفله كحلة، وعلى راس المغرف كما راكي تشوفي ملح. وعلى بالكم البطاطا راني مطيبتها بالملح باه ما تجيناش مالحة. كما راكي تشوفي حبيبتي راني زدت ليها الفرماج، عندي هذا الحبيبة تاع الفرماج مثلثات راني زدتها فيها. ودي الفرماج اللي عندك ديريه، وإلا ما عندكش ما ديريش، مكاش مشكل، بلا فرماج وتجيك بنينه. وقعدي حبيبتي مرسي فيها كي من هكا. ودرك كيما راكي تشوفي يعني قلعت هذا الحديدة وغادي نكمل بيدي. شوفي كي راني نعرق فيها بيدي، اعطيها دبزه ملاح باه كاع هذوك المكونات يدخلوا في بعضها. هنايا جبت طرفيه تاع حريره، ديري حبه بيض كما راكي تشوفي، وزيدي معاها زوج مغارف ونص فرينه، وتزيدي ربع كاس حليب، تكثريش الحليب حبيبتي، وقعدي خلطيهم. ومن بعد تزيدي شوية فلفله حمراء وشوية كمون وديري الملح. انايا هنا نسيت الفلفله الكحله، بصح من بعد راني زدته كي تفكرتها من بعد درته وما صورتش معاكم. هنايا هذا الخليط راه جاني جاري ما جانيش ثقيل، راني زدت مغرف تاع فرينه كما راني نخلط فيها حبيبتي. ديري تبعية كاع الطريقة كيفاش راني ندير تنجح لكم المعقوده. هنايا غير هذا اللقطة بغيت نزيدها لكم ونوريكم هذا الفرماج. هنايا شوفوا كيفاش تقطعوه، كاين اللي يعرفها وكاين اللي ما يعرفهاش. باه المرصوات هذوك اللي غادي نعمر بهم في المعقوده يجوني كاع كيف كيف، يجوني. في عبر واحد، ما تجيش morceau كبير و morceau صغير. الحبة قطعيها على 3. قطعيهم كيما هكا حبيبتي. غادي نقطعهم ونوخرهم بجهة. هنايا المعقوده تاعي راها بردت، راني خرجتها من الفريجيدير وراني حطيتها. شوفوا كي راها دايرة، قعدت لي نص ساعة في الفريجيدير، ما طولتش لخاطرش كنت باغي نديرها عشاء. حبيبتي شوفي كيفاش راها ناشفة معايا وشاده روحها وتشكل لي بسهولة، ما شدتنيش. هنايا كي راني ندير فيها خبيزات. هذا الحبيبات تاع المعقوده درتهم لزوجي ما ياكلش الفرماج. شوفوا كي شكلتها كريات، ما تغلظيها ما ترقيها بزاف. شوفوا راني زدت عاودت معكم حبه وقت اخرى بلا فرماج. هذا حق الزوج بديت به هو الاول، وخرتهم على جهة. شوفوا كي جات دايرة. هذه المعقوده ناجحة 100%. كي تقليها الحبة تجي شاده روحها وما تشربش الزيت بزاف. شوفي حبيبتي كي راني نشكل فيها. الحبيبات يجوا متحوفين ويجوا شادين رواحهم. دروك هنايا حبيبتي راني دخلت في حق les chirettes، حق بنيتي اللي غادي ندير فيه الفرماج. شوفي هنايا حبيبتي كيش راني ندير. ديري حفره صغيرة بصبعك في هذيك العجينة ولميها كي من هكا. شوفي تشكل لك بكل سهولة، ما تخافي منها، ما غادي ما تلصق في يدك ما والو. نعاود لكم هذه الحبة. شوفي هنايا كيفاش راني ندير. هذا الوصفة طلبتها مني بنتي ام ادم، من هذا المنبر نقدم لها تحياتي هي والزوج تاعها والعائلة نتاعها، ونقول لها تحياتي وسلامي لك. راني كملت كاع هاد الكريات كما راكم تشوفوا فيهم، راني شكلتهم تاع الفرماج واللي بلا فرماج، ودروك نروحو نقلوه. كما راكم تشوفوا راني حطيت المقله فوق النار ودرت فيها الزيت. ما تكثريش الزيت، ما تعمريهاش الزيت، ديري الزيت على حساب ما يدرب نص الحبة، لاخاطش كي تحطي الحبة تاع المعقوده في الزيت ما يغطيهاش. يعطي لك الزيت هذيك المعقوده غادي تفلق وتتحل. شوفي حبيبتي كي راني ندير هذاك الخليط، غطي به كاع الحبة. شوفي حبيبتي راني نوري لك كيفاش دخلي هذيك الحبة في الخليط، وراني ما سرعتش الفيديو وما قطعتش منه. شوفي حبيبتي كي راني ندير، وشوفي الزيت كي راه حاكم غير نص الحبة، الوجه الفوقاني راه قاعد كيما راه ما لحقهش الزيت. شوفي حبيبتي كي قلبتها، راني نقلب فيهم في المقله ما لصقتش، وشوفوا كي طابوا وجاو حمرين وشابين الله يبارك. شوفي بنيتي الحبة كي جات شاده روحها، ومن الداخل تجي طايبه ومن الفوق تجي مقرمشه. شوفي حبيبتي دروك راني نزيد نكمل معاكم في القليان. شوفي حبيبتي كي راهو سرعت لكم في الفيديو بصح ما قطعتش منه. شوفوا هنايا كيفاه راه طاب، كي جاو حميمرين كما قالوا خواتنا العاصميين وشابين، الله يبارك. شوفي ان شاء الله بنيتي قاع تجربوا هذه الوصفة وقولوا لي في التعليقات ناجحة ولا مشي ناجحة. راهم طابوا معنا وراني قدمتهم حبيباتي في صحن التقديم كما راكم تشوفوا. شوفوا ما شاء الله كي جاو دايرين، وراني رافقتهم بالمايونيز. انتيا واش تبغي تحطي معاهم؟ هذا الحبيبات نتاع الزوج تاعي اللي ما فيهمش الفرماج. شوفي كي جات دايرة، كي شادين رواحهم وجاو يشهوا، الله يبارك. شوفي حبيبتي كيما هم شاربين الزيت من الداخل، كي تشوفي. ودرك نزيد نحلك حبه الزوجة اللي فيها الفرماج حق بنياتي. ان شاء الله رمضان راه جاي، ان شاء الله نصوموه بالصحة والستر، وقاعد تجربوها وتنجح لكم هذه الوصفة، واعطونا دعوه الخير، ادعوا لي بدعاوي الخير ان شاء الله. وش نقول لكم؟ ونقول لكم شهية طيبة، وما تنسوش حبيباتي الجام والاشتراك في القناة، ونقول لكم مع السلامة وتهلاو في رواحكم.